بس هي زي ما قلت. الله يسامحك عملتي لنا الجن. نعم. مالك معنا. بدك الباص يلعب معك. منيح ماله. كأنك اليوم الشمس شغال. بدك نغم؟ أنا؟ هياكي حنان شو بدها؟ لا شو قال لك مشتاق؟ بعدين بالصيفية في له تقية قدام ومن ورا عنده شريط. لا لا ومن ورا بتخبي هيك. اقتصادك. كل ما نزل الكيلو هذا. بدي اسال كثير الحكومة بدي اقصقص الفوشات وما لقيتش التأمين، وين التأمين؟ الله. انا احطه هون وبلش يضيع ومش عارف ايش. فتحت ما لقيته. الكرتون الزرقاء. ما ليش شو الخزانة عندي؟ ريماس؟ قلت لك انا احطه بمكان ثاني. نغم؟ نغم؟ لو جنب الحيط الخزانة؟ لا التأمين ما طبخت ما انت حكيت لي خليني جاوب. لا مش عن التأمين انا حكيت عن بس عن شغلة ثانية. التأمين حكيت لي. إذا كان هيك. هسا الاوراق 7 و8 و6 وهذول مش موجودات، من وين انت حطيتهم؟ اما لقيت 9 و10 و11 و12 و1 عند واحد، عند واحد انت ما خديناش في 2 في 3. لا شهر 2 ما في. نغم بدها اياكي حنان ونغم ونغم ونغم. بدها الطول تحت السجادة تاعتي. عنده 12. عند واحد. خلص انا لسه 3 لسه. استني استني يا حنان. 3 قصتنا بس إلها ساعة بتترجاني اعمل شو بدها؟ لا يوتني ومرة نمرت لا فلا كله خبر بتقولي. ترفع لها السجلونة. دقيقة قالوا لي. شو حكت لك؟ هدول عرب؟ اثنين جزائريين، واحد وصل من وين؟ ولا ها؟ كم يوم؟ كم يوم كم يوم؟ برهان أكل كور ما هيدا كور ده؟ ما لا نبغي ما يسكن. نبغي ما يسكن. الألعاب، الألعاب على الأرض. لا وينهم؟ فيش نغم شالتهم الألعاب. شو أصلا هي تحت السجلونة؟ وين يطلع نار الجن وين؟ ذهبت. أجيب لك البدلة. أجيب لك البدلة. فستان. ولو. فستان. شكلها لأنه عندي بالدار صاير شوي شوي يعني تصير تلبس تتمكي. رومانسية تعال. مراته طلقين بديش اقتله. مراته طلقين ما بدي اقتله هنا. نص مسيس ولا؟ تعلم حاجة عليها وتغطي. مع كاتم صوت أحلى إشي. لا هذا؟ قبله كاتم صوت، بوت هذا ولا إيش؟ شو؟ بوت، مش عارف والله بكى مبطوح يعني. ركزتش فيه. كاتم صوت. بتحس الطفل لما تشتري هلكت فيها. تلاقي عاد تحس النص الثاني فاضي. فيش هاي تاعت القناص تيجي معك؟ ايش تاعت القناص؟ الحشيش تلبسها. لبس الحشيش؟ والله بلا بس والله طلع علي طلع علي. شو كتب الدكتور؟ 3 أدوية صح؟ صدروه بس هي بس انا هسه تنزل دروب بكون فيه، يعني مش برضه مش دائما فيه بكون. دروب النغم مع معلقة كبيرة صح؟ خليك خليك تجيب لك دواء شو معلقة. ومش دائما بكون في الدروب. شو تعالي تعالي تعالي. اي والله قريب. بدنا نشرب الدواء وبعدين روحي العبي يا اختي شو ما بدك. مش كلهم بيفهموا باللعبة هدول اللي نازلين معي. ما فيش عندك سرنجة؟ بس تيجي وراي. بس تيجي ماما اشوف اذا لحالي رايح. في عندنا سرنجة. ان شاء الله بس ما يكون في ناس هون. فين بدك بزبط الخضرة؟ بزبط الخضرة شوف. حواليك طلع حواليك. يا بالجرار الأولانية عند المعالق والشوك شوف. طلع شمال يمين نزل شو بدك لا اكيد في واحد. لا ورا المي. مياو. ان شاء الله ما يكون في حدا. بس تنزل تدخن؟ مياو. ان شاء الله ما يكون في حدا. هاتي لي كاس مي. في عندك؟ عندهم اطلاق نار هذول اصحابي. هات الابن يا اخوتك، هات الدواء. قتلوه. هاي فاضي بالضبط. ها بعد بعد بعد. شايفين بلشت ترجف. عليك واجب حتى الإف نروح نكتبه. روحت ولا خلاص خبط الدار هاي اخر. لا بلد خبط الدار اخر بيجي طخها. شوي شبابيك صعب شوي. خبر هذيك الدار. يعني دار هاي اللي قدامك. تقدرش في حدا هون نزل. شوف هسه بيجوا عليه اذا استنى. اشربي. الزوم طولت يجي. بعيد صار ورانا. ليش تعملي هيك؟ اشربي اشربي مي. خلاص تطلع فوق هون على الخيمة، افتح الباب وقعد عليها. لا مزبوط شوي عاملين دبة هيك. شو خلص كفي مي عشان الدواء، خلص بكفي. يلا هاتي روحي مع لا هاي حنان اللي بغني للمسعد. احطه بتمه. حبيت الدنيا من بعدي. مبسوطة حاله، كان عامل فيديو جديد له، كان أنا وحنان كنا نمشي هون، إلنا ذكريات. هذا معاك هذا. جايب عمار بدي أشهرك. no. هذا نغم؟ والله كله خلص ولا والله تشيله من عينيه. ولا خلص. قديش لعب؟ هاد شكل شكل لعب الولد. عابوه. استني استني شوي. بضربه. هو نعسس من زمان يبغى. عمو ايش فيه؟ ليه زعلان؟ ليه زعلان؟ ها بليز. شوف شوف بلش ينفض. كيف عليها؟ بدي هيك. شو عملت؟ جاي اخر الاسبوع منخفض من تركيا. بعدين في المنخفضات يعني احنا خلصنا. لا لا بيحكوا لك جاي منخفض الجمعة بده يستمر 3-4 ايام وعميق جدا. هاي الجمعة بتقرب على الذكرى؟ مش كيف اليوم الجو اختلف؟ بلا هسه شوف غيوم سودا سودا. شو اليوم الاربعاء بكره الخميس يعني عشان بلعب لحالي انا وانا اصحابي. راحت تاعت اجت تاعت الكرداحة هسه. تاعت الحمام وتاعت الكرداحة؟ ايه تاعت الكرداحة هسه. الناس مش لاقيين شغله يتسلوا. بتحرك الدنيا مشتري كرداحة حقها 3 شيكل عليها تويتر. ولك خلاص. انا رايح للدروب يركض مسكين طبعا بعده. علي؟ هاي خلص سكاعة هاي صاروا مسووها. بجوز هيك. بدهم يكلدوا. انا مش مرة. انا مش كل مرة بدي اشتري كداحة ب3 شيكل وتاخذها انت. هتحرق الدنيا. رجع لها اياها اخذها. هذا اللي اخذته انا صح؟ احمد ابن عمك. بحلف يمين انه ولا واحد في ميكانيكي، بس الشيء انه مؤكد انه سيارة لبنت كلهم محاشين حالهم، يعني حكين حالهم شيء. ايه رقم 4 بموت عماله. هذا عجبوني لرقم الناس طلع ربيعيات عن جد عجبوني نورسين. هو اللي بموت. رقم 4 دمه على الآخر. اعطينك شيء يقدحوا فيه. يضل يكبس ويغير مش عارف يحضر. اكتب له بتقدر؟ شو عمل؟ اكتب له power supply هاي مش عارف. اي بلف ما هو شاطر. في شنطة supply اعطيه؟ موظفات. والله بكى في شنطة 3 ليف من الساعة 4 حتى ال 11. خليه يلم حرام، أنا معي كل شيء. رقم 4 تصاوب بعيد عنك قديش؟ بدهم واحد روح انت. 500 متر. مش اشطب ظهري. جبت اعطوك وجبة رجانا، يضل يلعب يضل يلعب والله. روح انت اشتغل واعمل خذي اولادك. شو ورا الجبل هذا بالزوم كنا وراه. سكلوا 4 3 معي. جوا الزوم هذا شكله فاصل اصلا. شو شكله فاصل؟ والله لو بدي مات، شكله فاصل. شوي ما بتحركش. ناخذ عصير على ومشي. الله يسامحك، حاطط لي الصحن فاضي. تفضل انت لازم احط لك ما بطبخ حبيبي، وين؟ حط لنا هذاك امسك. انا لازم من البداية عم احط لك هذا، ايوه. لا وين الطاق؟ هو شايف شيء؟ انا مش شايف شيء. هو شايف شيء، انا طخيت، ايش طخيت؟ متحمس. وبس شايف. صفن ترى نعسان. شكلك شكله لكن اموتك. ما راسه يموت. مثل ما هو محترف، وين صار؟ هذا دمه. الاعراس وهذا الشغل. هذا اللي راح معك الاعراس، مش هتذكر القدم. عمي ايه عمي تضررت كمان. كثير راح الاعراس. خزقت الارض. تاع شادي. انا ارمي ما رحش. هاي رقم 9. بصير اتخيل كيف بكون يشرح لي على العرس وانا مش شايف راح انا لا بدي اروح. كيف سجود وسودان؟ حلوة، انا حلوات، شو ما يعملن حلوات. سوزان هي مليانة لساتها ولا؟ اهون من اول، ضغط شوية، بس يعني مش ضعيفة ضعيفة، بس اهون. ما شاء الله عندي سوزان بنت ملكة. قد ايه عمرها؟ جامعة. ما شاء الله عندها حلوة حلوة. عن جد وعندها اولاد كبار. كلهم الناصحين. ايوه اولادها. شكيت بتعرفي انا بعرفهم مش بس إيه؟ التصوير متصورين مع غركان. ناصحين غريبين يعني كلهم نعرفهم. غريبين. بتعرفي كلهم هذول خلص اولاد سوزان. الصغيرة حلوة بس الكبيرة عن يعني عيد يجي بيلحق. فستانها حتى حلو مش مشلح لعندهم فتتين اسود وابيض اسود وابيض بس بجنن. شو عرفني يا زلمة؟ مهلين تسريحة حلوة زي جدي. الدروب وين على الجبل؟ بس هيك حلوة عليك. هذا اللي هسه كنت عنده صح؟ لا وين وراه هذا بعيد. سجودي كثير بسيطة يعني حسيت تسريحتها. يعني عملت رقم 3 وضعه صعب. واحد في اللعبة ضايع قديش؟ 18 15 والله ما شايف. 19. سحبة عادية بس مش سحبة سحبة يعني شيء بسيط هيك. يعني المفروض هون حطت شيء احلى. لو مش رفعة، لو المفروض حط هون لو توك ورد، لو يعني لو ايش ما كان حطت، بس يعني فيش ولا شيء على ساده مخليته. تلبس في حال، انا اصلا كل شيء معي مش محتاج شيء. خلينا نروح مع رقم 2 اساعده حرام. وين صار هذا رقم 2؟ الرز حلو بس هون هذا حسيت لو كنت صار بعيد عنا راكب سيارة يعني هون فاضي. رايح على الدروب كنا. شو كبست زي لاكي ولي ولاكي اشي يا ولا. هاي بدكم الموت فيها مرتين ثلاثة. تعال بتكم اسمها هاي. بوتكم اسمها. علش بوتكم. بوتكم؟ B double O T com. هاي بنزل هون بموت باكل خرا. شو دلع هون الناس؟ طر طرش رطاش. تش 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 يا سلام. هاي هسه فيها حدا ولا لا؟ لا اي نزلوا قتلوا بعض وخلصوا ال loot وضلوا طالعين اكيد يعني. دفش المشكلة دفش. بس هون اكيد راح نلاقي ناس هسه فوق. اعمل. استنوا فيك. لا جايين على ال drop اكيد. تفضل تفضل. شايفهم بليه؟ إيه، في حدا. اي اي اي. هو هو يفحص. drop. هو رمى شو اسمه؟ صح. رقم 3 تعرض للانطلاق. تستلم تستلم بس شوي بنط عندي. مات رقم 3. تعال. هيك بفتح زي هون هيك. ايه قد ما اهلك مدشر الام. يا بي يلا عليك. الام شو هذا؟ شو الام يعني صندوق اقوى، لا اقوى السلاح قنص. شو بتعمل نام؟ يعني بتنام؟ شكون موقع scope؟ ايه؟ لا مش موقع. عرفتني ما عرفتها؟ اليوم كل اشي بعلمه صغار بيطلعوا خرس، صح؟ عليك الله، عليك يا تيم. القناص لا لسه. ايه؟ لا. وين القناص تاعك؟ وين بابا؟ في ناس، في ناس. وين بابا؟ وحط القناص. شو اغنية هاي؟ يعني حط ال scope على السلاح. ماما. شوف اذا في حدا من هون. وين بابا؟ هذول هسه نصهم بطحين. ورا الصخر، ورا الصخر محمد تفضل. ما المشكلة مبطحين. من جنبك وانت مش شايفه. خلص مبطحين ليش بعالي. انا بتاع زيهم مش هسه انا بدي افهم انا ضاربكم باللي هو. حدينا انت مزبوط. تعال مني. وين الزومبي هسه؟ مين رح يشتغل؟ خليك عليه. انبطح على الارض، انبطح. حماس انبطح على الارض. بدي اكشف يا اخوي. شو شباك واحد فيها؟ صوت عليك طلع. شو اللي جنبك؟ هذا رمى قنبلة، انا هو اللي برمي قنابل. هاي هاي هاي. قنص عليك. ضرب عليكم قنبلة، اهرب. يلا شوي. طلع طخيته مع شرفه متمكنين. انت وياه؟ اه. انت وصاحبك؟ اه. خش خش معاهم، خش. هيا اخذ الام. خش معهم، خش. اخذ الام، اخذ الام هيا. خيطه براسه، ما ماتش، انا متت كان. شو اسمه؟ طخناش وعرفني واحد من هاي ال zoom شايف؟ لانك حطيت على ال zoom. طيب لو حطيت على ال zoom يا اخوي على الفاضي. قنصه مظبوط. بعيد عني. مش مبين، ما كانش مبين. لما اجوا شفتهم. ما اتحرك. انا غمت شلحة البرد فوت عليه الحمام. طخ طخ صاحبه. خلص انسى، كمل لعبة ثانية. انا قهرني. شوف اذا بدنا نلعب. يلا على الحمام. ايوه احمد. والله عرفت انه رجع. يا احمد وكريم وما باعتين، باقيين باعتين لي. نعم انك بدك تلعب؟ بقولوا لي بس خلص نلعب مع بعض. بعت لي طلب صداقة يعني. ويوم تلعب معه ولا الباب مش دايما؟ لما يكون فاتح نلعب مع بعض. طيب بحضروا التسجيلات اللي برا ها؟ شو عرفنا؟ المهم احنا بحضروا ولا بفكر هدول. اها كن من ضمن افضل 3 لاعبين مرة واحدة في اي وضع. هاي اخذنا انجاز، حققنا انجاز يا يوسف. كيف؟ ايش كيف؟ هذول كلهم عملتهم صح؟ جوالك. كيف؟ جوالك كلهم عملتهم. اه ضل بس اقتل 3 في كلاي. تيسير الطنبور عامل تسجيل بالنار. ليه؟ بعت لي 3 خطوط. ممكن. اللي انت سيبته على جوالك. ليش هيك الكتابة؟ عشان ما برهان. ايش بدك تعمل؟ نكتب له. على الكيبورد يا زلمة. والله. لوين بدك تكتب؟ لأحمد. طيب كنت احط السم ده انا هسه. ايوه زبطت. على العميان. على العميان. كل اللي لعبتهم وسجلتهم موجودين عندك على الجوال؟ نسيت احط stop.